السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم جبت لكم اكله صيفية ولا des sandwichs هكا تاع العصبان، خفاف ظراف، يوجدوا بالخف و en même temps بزاف بنان، و même اللي ما يبغوش les abats تاع الكبش جبت لكم اليوم ب blanc de poulet ويجي بزاف بنين. ما نطولش عليكم، هنا نروحوا للمقادير. عندنا هنايا انا ديت كل وحده وال quantité اللي تديها. انا ديت هنايا الزر تاع دجاج، alors ديت زوج حبات تاع بصل متوسطين، ديت حبه زروديه هكا، كروطه طحنتها ناعمة كيفها كيما البصل. وهنايا كنت رحت طيبت نص كاس تاع روز وديته كيما هكا، خليته طاب مليح مليح وزدته للخليط تاعنا. وهنايا تاني ديت ثلاث فصوص توم، وديت خليط بين المعدنوس والقزبر، قطعت لهم هكا دوك الوراقي تاعهم، ونخلط كاع المكونات كما راكم تشوفوا هكا في رحبه. اكله هكا بزاف سهلة وتدي ونخدموها في الدار. كيما حنا عندنا دروك tendance في راهم يديروا العصبان بالدجاج، c'est la première fois نسمعها، و كي كليته وقالوا لي بلي الاخر، alors قلت نسييه وجا بزاف بنين، قلت نبارطاجي معكم la recette. هنايا زدت هذاك ال blanc de poulet ولا ال poulet haché، وزدت تلت مغارف تاع la chapelure، مغارف تاع اكل la chapelure. وهنا ديت مغرف صغيرة تاع ملح، مغرف صغيرة تاع كركم، زوج مغارف تاع فلفله حمراء حارة حلوة عفوا. وهنا ديت هذا المغرف صغيرة تاع الكوري تاع الدجاج. البنات اللي عندها هنايا ال jambon دير jambon، يجي يمد بزاف goût شباب. انا ما كاش عندي هاد الخطرة. ديت تاني على راس المغرف توم مطحون كيما راكم تشوفوا البنات. تاني ديت البنات على راس المغرف شوية كروية، وديت مغرف صغيرة تاع ملح هكا. من بعد كي لقيت بلي كان خاصة، alors mais de préférence تدو مغرف كبيرة تاع ملح ماشي معمره. وهنا عندي la sauce tomate واجدة، اللي عندها طوماطيس تطحنها وتزيدها حوالي شي حبات، واللي عندها sauce tomate واجدة تدي حوالي 4 مغارف الى 5 مغارف كيما هكا، واللي ما عندها ni هذيك ni هذيك البنات، انا déjà في la fin غادي ندير tomate concentrée، ça veut dire تنجمو تستغنوا عليها وديروا directe la tomate concentrée. وهنا نروح نخلطو كاع المكونات، ندخلوها في بعضها، ديك les épices مع الدجاج تاعنا والمكونات الباقية. نستعمل toujours يدي هكا باش يدخلوا لنا مليح. البنات انا هنا ديت 3 مغارف تاع زيت، بصح de préférence تدو نص كاس تاع زيت ولا كاس غير ربع، باش خاطر ما غاديش يجي اللي ما يبغوش ليدام وكاع top، يجي juste ما يجيش فيه الشحم بزاف وكاع ما يجيش مشحم. واللي يبغوا هكا الماكلة ميدمه، de préférence يدو نص كاس الى كاس غير ربع تاع زيت. وهنا كيما قلنا ندخل كاع المكونات في بعضها. en même temps شعلت ال four تاعي على 180 درجه، ما يشدناش الوقت هذا الاخر parce que كلشي طايب، عندنا غير الدجاج، والدجاج كما على بالنا ما فيهش الروح. هنا البنات انا كان عندي شوية شحم تاع هكا اللي يجي هذاك في les côtés تاع في الكلاوي، alors طحنته هكا رابيته وزدته معاها كمية قليله، يا ربي مغرف ولا زوج مغارف، زدته لهذاك الاخر. هذه facultatif، اللي بغات ديها اللي بغات ما ديهاش، ولا يمد هكا ديك ال goût. هنايا بعد ما وجدنا كاع راح نجيب ال tomate concentrée تاعي، غادي ندي هنايا مغرف تاع tomate concentrée. انا راني درت هنا مغرف صغيرة، دوك نزيد مغرف واحدة اخرى. والبنات هنا الماء انا زدت درت كاس، عاود زدت الكاس الزاوج ما صورتهاش، بصح البنات هنايا دوزوش كيسان هكا باش يطيب ويقعد لنا داك شوية داك la sauce خفيفة فيه ما يجيش ناشف. ونخلطو مليح، غادي الاولى يتشرب لنا داك الدجاج وكاع يتشربوا لنا كاع la sauce الماء الاول. نزيدو نضيفو الكاس الثاني، نروحو نجيبو البلاطو تاعنا اللي يدخل لل four، نحطو فيه كاع الخليط تاعنا ونسقمو كاع la surface تاعها كاع نسقموها، نديروها niveau واحد، وندخلوها ال four تاعنا حوالي 30 minutes ل 35 minutes، كاين اللي يروح لها حتى ل 40 minutes. ونقدموه. دوك نروحو نشوفو كيفاش نديرها في les sandwichs. ها البنات هنا بعد ما وجدنا خليته طفى شوية، رحت حكمت الخبز تاعي ودرت فيه الهريسه. لكم الاختيار اللي تبغيها حارة. حنايا العصبان تاعنا تاع وهران تاع الغرب شايع نديروا الهريسه فيه، يجي بزاف بنين. وهنايا نروح نجيب الخليط تاعنا، شوفوا نديروه كاع في الساندويتش تاعنا. هذا هو، وها ولا راه وجد الساندويتش تاعنا تاع العصبان. ان شاء الله يعجبكم وان شاء الله تجربوها، وصفه بزاف بنينه وتوجد بالخف، ما تشدش اليد وتعجب الصغار والكبار. كما على بالنا مر رمضان توحشنا هكا الاكلات السريعة والخفيفه. تنساوش البنات ديروا abonner la chaîne وديروا j'aime في la vidéo باش يوصلكم les nouvelles recettes تاعي. مع السلامة.